الوصفة هذه أنا كنستعملها للمرة الثانية في ظرف يومين فقط أو 3 أيام. لأنه عملت نفس الوصفة مسبقا، عملت فيديو مونتاج ووضعت الفيلم على الكمبيوتر لتحميله على القناة، ثم عن طريق الخطأ مسحت الفيديو تماما بالصور بكل شيء، يعني مسحت الفيديو من أوله إلى آخره، من الألف إلى الياء. الآن أنا مضطرة أنني نعمل نفس الوصفة في ظرف يومين، رغم أنه ينصح بها مرة أسبوعيا فقط. ولكن للضرورة أحكام. بالنسبة للأشخاص الذين يقولون أن الحنة تسبب جفاف الشعر، فهذا ممكن إذا استعملناها بطريقة خاطئة. كما أن جفاف الشعر لا يكون بسبب الحنة، كذلك بسبب الإهمال وعدم وجود الاشخاص اللي كيتركوا تعليقات سلبيه سواء على قناه اليوتيوب او على صفحه الفيسبوك ويقولون ان شعرك مثل المكنسه ومثل الجيكسا. أول ما نحتاج له ناخذ كوب من الماء الدافئ نوضعوا فيه الشاي، سواء الشاي أخضر أو الأسود أو الكمومي أو البابونج أو الشاي العادي الذي يكون على هذا الشكل، ثم نتركوه جانبا حتى يبرد. ثم ناخذ وعاء سواء من بلاستيك أو من الزجاج نوضع فيه ما بين 4 إلى 5 معالق من الحنة على حسب كثافة الشعر. نضيف عليها بيضة كاملة، يعني نستعملوا بياض البيض وأصفر البيض. نضيف عليها ملعقة كبيرة من الياغورت الطبيعي، ثم نضيف عليها ملعقة كبيرة من زيت الزيتون، ثم نضيف عليها ملعقة كبيرة من عسل النحل، وهذا اختياري فقط، إذا كان غير متوفر يمكن الاستغناء عنه. ثم نخلطها سواء بملعقة من البلاستيك أو من الخشب، لأن المعادن تتفاعل مع الحنة. ولما يبرد الشاي نسكبوه فوق الحنة ونخلطوه جيدا. ولما نضيفو الشاي لازم نحصلو على خليط يكون شوية سائل حتى يسهل وضعه على الرأس وتمتصه فروة الرأس بسهولة جانبا لمدة نصف ساعة، ثم من بعد نستعملوه على الشعر، ندلكو به جيدا فروة الرأس وخصلات الشعر. بالنسبة للحنة عندها فوائد علاجية لا تعد ولا تحصى، فهي مطهرة للشعر، تخلصه من القشرة ومن جميع الميكروبات التي تكون ملتصقة على فروة الرأس وتعطيه القوة والكثافة والحيوية واللمعان. الحنة تعتبر من أحسن الوسائل العلاجية للشعر، وتستعمل حاليا في المنتجات التجميلية المخصصة للشعر وللعناية بالشعر. استعملتي هذا القناع لأن شعرك باهت، فتتركيه على الشعر من نصف ساعة إلى ساعة. تستعمليه مرة كل 15 يوم، يعني مرتين في الشهر. إذا استعملتي هذا القناع لأن عندك شعر تالف، فهذا من الأحسن أنك تستعمليه مرة أسبوعيا، لأن الحنة تحمي الشعر من التقصف وتشكل طبقة على خصلة الشعر، وهذا ما يساهم كثيرا في منع الشعر من التقصف وإعادة الحيوية للشعر. أنا سأترك على الشعر لنصف ساعة فقط، لأن الهدف عندي هو لمعان الشعر، خصوصا أنني استعملت القناع منذ يومين فقط. بعد مرور نصف ساعة نغسل الشعر، لكن بالبلسم فقط حتى نحافظ على رطوبة الشعر. وبعد غسل الشعر لا يجب أن ننسى أن ندهن الشعر جيدا، وبعد الاستحمام يعتبر أحسن وقت لدهن الوجه سواء بزيوت الوجه أو بكريم الوجه، لأن البشرة تكون مسامات واسعة ومفتوحة، وهذا يساعد على امتصاص هذه المواد بشكل جيد جدا. من هذا الفيديو هو أن نحتفظ بطبيعة الشعر التي وهبنا الله سبحانه وتعالى، لأنها هدية من الله سبحانه وتعالى، ويعطي كل شخص ما يناسبه. أنا هذا الشعر هو الذي يناسبني، لهذا الله أعطاه لي هكذا. لهذا كل الأشخاص اللي كيتركوا تعليقات سلبية سواء على قناة اليوتيوب أو على صفحة الفيسبوك ويقولون أن شعرك مثل المكنسة ومثل الجيكسا تعليقات لي هي غريبة جدا. أنا أقول لك بالضبط أن
أن طبيعة الشعر بصفة عامة لا دخل لنا بها. الله سبحانه وتعالى هو الذي يعطي لكل شخص طبيعة شعر على حسب الدولة ووراثي وكل شيء. يجب أن نفتخر بكل ما لدينا. والله عطى لي شعر اللي هو إفريقي كورلي مجعد، فقط أنا ما أقوم به هو الحفاظ على هذه المنحة الربانية والحمد لله. وإذا لاحظت أن شعري كثيف جدا، وإذا لاحظت كذلك لما بدأت في تسجيل هذه الفيديوهات أن طول الشعر أنه أصبح إلى هذا الحد، يعني أن شعري صحي يطول بدون مشاكل ولا يتقصف وكثيف جدا. هذه هي مميزات أو لي كاركتيرستيك ديال الشعر الصحي. أما طبيعة شعر أملس أم مجعد مموج كورلي إفريقي جاف غير جاف أو دهني، فهذه طبيعة شعر لا دخل لنا بها. إذا قمت بهذه التعليقات السلبية فأنت لا تنتقدينني شخصيا، أنت تنتقدين خلقة الله. يعني أنا الهدف في هذا الفيديو هو إعطاء الثقة لك أنت رائعة كما أنت، فقط اعتني بنفسك فقط. هذا فقط. الله أعطانا الصحة لكي نعتني بها فهي أمانة، أعطانا شعر لنعتني به فهو أمانة، أعطانا القلب لنعتني به فهو أمانة، أعطانا العقل والدماغ لننميه ونشغله فهو أيضا أمانة. لهذا السبب أن الهدف من هذا الفيديو هو العناية بالشعر وإعطاء الثقة في النفس. إذا أعجبكم الفيديو اضغطوا على لايك واشتركوا في القناة ليصلكم كل جديد. إذا عندكم أي اقتراح، استفسار أو فكرة جديدة المرجو تركها أسفل الفيديو.